هاي c'est bon، posez les questions ب répondre. مروك طاحت مع مصر. انا عماه. شنو هو التوقع ديالك؟ انا supporter المروك، انا عماه هكذاك. مصري كرهونا من بكري 2010، سبوا الشهداء على جال الماتش، match barrage. لا لا يا اخي، التاريخ يهدر. ومروك قرب لينا، التوانسة قرب لينا، موريتانيا، المالي قرب لينا، وماذا بيا المالي يتكاليفاو ان شاء الله يدوها المالي، ni تونس ni المروك. parce que نزيد نقول لك حاجه، واحد ما يحب الجزائر وكاع contre الجزائر. واليوم confirmé ت انا بالماضي ما زعفتش عليه trois matchs اللي فاتوا هذوك، بصح انا مصر وكوت ديفوار كنت نشوف الماتش مليح. دوك نتحمل مسؤولية قدام الناس، كاع الناس تسمع، بالماضي هو اللي هلكها. ما تقول لي والو، ni les joueurs ni محرز، ni حبوا يحصلوا بمحرز بالليلي الوسط ماهوش يلعب ماهوش يدور، بصح بالماضي يسال فيها 90%. وش الهضرة اللي قلتها لك، و capable يكمل هكذا بالعقليه même coupe du monde ما نروحوش لا قدر الله، ولو كان ما نروحوش coupe du monde كارثه. فهمت خويا؟ راني نقول لك كوت ديفوار اكسيون ما داروها ليا، وال terrain le même terrain يلعبوا فيه الجزائر trois matchs، ايه ولا لا؟ لا يا اخي، قالوا غلقوه كدا. هذه هي، هذا واش نقول خويا. يا خويا. هذه هي. ما مشاتش، ما مشاتش. فهمت؟ وكاين كلمة نقولها لك ثانيت، والله قلتها لهم سمعنا ما كنت تبدا coupe d'Afrique، على بالي publicité تلفزيون لازم نيشان تمشي بالون، الناس تحب البالون. الذبيح بزاف حبيبي، نوصيك عفسه، واحد يذبحوا عليه يبعثوا الله وثلاثة راح يجيبوها راح يديوها، مريحين وما خسروش 35 ماتش، راكين يربحوا. وسبابنا. اكسيون ما دار، راه يلعب المباشر، اكسيون ما دارها. سبحان الله العلي العظيم. وما تقوليش مصر، ما تقوليش مصر، ما تدخليش كاع مصر في وسبابنا ثاني. ومصر لو كان لا قدر الله يديوها او الناس، انا نهضر ووريها هذه، قسما بالله يدوروا عليك. كان طحت معاهم match barrage تشوف مصر واش حب يقول بالمعنى الكلمه. هذا واش نقول خويا.